السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. طول غياب تقريبا شي 3 سنين ولا 4 سنين هادي ما حطيت. المهم هاد النهار ان شاء الله غادي نديروا اللوبيا. واللوبيا كما كتعرفوها ضروري ضروري خصها ترقد على الاقل ليلة كاملة، وغادي نحتاجو معاها جوج بصيلات وشوية د مطيشه فقط لا غير. هادشي اللي غنحتاجو. عندكم قزبر ومعدنوس زيدوه. غنشدو كما تشوفوا كوكوت، غادي نحطو فيها هذيك اللوبيا مغسوله نقية كلشي ليها. البصله ومطيشه عصرناهم مع شوية د الماء في مولينيكس كما تتشوفوا. صافي كنضيفوهم، ما كتاخذش وقت ولا مجهود، غديوه سهلة خفيفة وهي اللي تصلح لهذا البرد. كما تشوفوا دابا غادي نضيفوا معانا شوية ديال معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال سكنجبير الى عندكم، ملحة، ملحة على حسب الذوق، وغادي نضيفوا معلقه ديال القزبور. المهم العطريه كديري العطريه اللي بغيتي نتيا. عندنا هادي صغيرة، يعني تقريبا قياس معلقه صغيرة ما عمراش. وغادي نضيفوا شوية ديال الخرقوم، الخرقوم ديال المغرب، هي البوطه ماشي ديال المغرب ولكن الخرقوم ديال المغرب. غادي نضيفوا شوية حيت هذا كيلون مزيان، هذا عرق زوين. صافي هادشي اللي غادي نديرو. عندك تحميره زيديها الا كتبغي تزيدي فيها التحميره. هنايا في مصر ما كاينش التحميره، كاينه البابريكا ولكن ما كتجيش زوينة بزاف، ما كتحمرش بزاف بحال التحميره. صافي تزيدي شوية زيت العود الا عندك. انا غادي نزيد هي الزيت العادية، غادي ندير تقريبا المهم الزيت عين ميزانك بحالها بحال الملحة، ما كتحتاجش ديري. كنتو تشوفوا غادي نزيد هي شوية، ما غنزيدش بزاف. صافي هادشي اللي كتحتاج، ما غتحتاج حتى شي حاجة اخرى. كنزيدو واحد الطريف ديال الشحمه، الناس اللي كيبغيو يبننوا بها، كاين اللي كيدير العظام، كاين اللي كيدير الطريفات ديال اللحم، كل واحد شنو تيدير. ولدي معاوني بغى يوريكم حتى هو. صافي هادشي فقط اللي كتحتاج. المهم اللوبيا ما فيهاش حتى شي مجهود، وتتجي بنينه، تجي غزاله. كاينين الناس ما تيديروش فيها لا مطيشه لا بصله. صافي غادي نزير الكوكوت وغادي نديرها هنايا في مصر. صراحة اللوبيا والعدس كيطيبوا دغيا. ايوا بما ان اللوبيا او ماكله المغرب عامة فضروري لها خبز الدار يكون سخون، حيت العيش هنايا ما تيكون زوين. هنا ما كاينش الدقيق الفينو وتا complet، دقيق القمح الكامل هذا اللي كاين، هاد الميكات ما كاينش هنايا طحونه وداكشي بحال المغرب. المهم هذا السنبله زوين، كنستعمل انا هذا كيلو ب37 جنيه، ولكن ضروري تغربلوه حيت بعض الخطرات هنا ما كيستعملوهش الناس بزاف، بعض الخطرات تيقدام. ضروري ضروري تحاولوا على ما قدرتوا انكم تغربلوه. هنا تقريبا غادي نشد واحد 4 كيلو، 2 كيسان غادي نغربلهم ضروري. وهنايا غتبقى لينا هذيك الحمراء، هذا جديد زوين، غتبقى لينا هذيك النخاله الرقيقة، نقول لها نخاله، وكاين اللي تيقول لها الحمراء، كلش ما تيقول لها. صافي غادي نضيفوا شوية ديال الطحين، 2 كيسان بحالهم ديال الطحين الفرص. طحين الفرص تقريبا هو الوحيد اللي موجود هنايا. كاين انواع ديال الطحين ولكن ماشي، كاين الدقيق ديال الذرة، كاين الابيض وكاين الصفر، ولكن ما هنا ما كاينش الفينو، ما كاينش بزاف ديال الانواع، ما كاينش السميده بحال ديالنا الغليظة والرقيقه، شحال من حاجة ما كايناش هنايا. صافي الخميره هي حيت حنايا في البرد غادي ندير شوية، نكثرها شوية، غادي ندير تقريبا شي 2 معالق عامرين. فاش ما تيكونش البرد تنديرها معلقه صغيرة، هاد المعلقة راه صغيرة بزاف. والملحه طبيعة الحال على حسب الذوق. هنا في مصر الملحة ما كتملحش بزاف، خصك ضروري تزيديها. صافي تنبقاو نعجنو، كنزيدو الماء بزاف حيت غادي ندير الخبزة سائله، ما غاديش نديرها في الفران، ولكن غادي نديرها خفيفة. فضروري تزيدوا الماء، تزيدوا الماء مزيان من الاول، ما تخافوش منها. كما تتشوفوا هنا تنوريكم. صافي هنا راهي كنجمع، ماشي تندلك، هي كتجمعي العجينة، تبقاي تجمعي شوية بشوية. وما تدلكي ما حتى شي حاجة، ما كتحتاج هاد الخبزة السائلة داكشي الزوينة، ما كتحتاج حتى شي مجهود. صافي هنا اللوبيا ما زدناش ليها الماء. صافي دابا غنزيد ليها واحد تقريبا جوج كيسان ديال الماء ما عمرينش. صافي وغادي نخليها هنايا. صافي هرات هنا، ما كملت حتى شي نص ساعة في الكوكوت، هرات بزاف، طابت اكثر من القياس. غنزيد لها شوية د الكمون والملحه. شوفي الا خاصك ملحة، الا كتبغي تزيدي ليها السودانية، ما غاديش نزير عليها هنايا. صافي غادي نغطيها ونخليها تختار على خاطرها بما طاب لينا الخبز. صافي هنا الخبزة السائلة خمرات. ضروري خص الطاوه تحطي فيها الزيت، هاد الشيء باش زوينة ما كترونلكش الدنيا بالدقيق ولا حتى شي حاجة. الطاوه اللي غادي ديري، سواء غادي ديري طاوه وحده كبيرة او جوج او ثلاثة، المهم ضروري كاملين يكونوا فيهم الزيت وشوية د الماء. هذا تبصيل فيه الماء هي باش كتقاديها من الفوق، كتقرصيها من الفوق. صافي هي تقرصات، ما كتحتاجش وقت. دارت لينا هاد العجينة اللي درنا تقريبا دارت لينا خبزه كبيرة وخبزه صغيرة. عندك moule كبير ديال الكيكه و moule صغير، هادو كنطيب فيهم كلشي كيكة وكلشي، تيجيو في الطياب تيجيو زوينين، تيحمروا مزيان ما تيحرقوش. صافي الكبيرة غادي تغطي الصغيرة، كنرشوا عليها شوية الدقيق. عندك سمسم ديريها، عندك نخاله اللي عندك. صافي هنا نعاودو نغطيوها ونخليوها شوية تخمر. شوفوا هنا خمرات، هنا خمرات مزيان، مع اني ما خليتهاش مده طويلة، هي كانت ضاربه فيها الشمس. صافي غادي نثقبوها بشوية بالفرشيطه من هنا بجوجهم، من هادي ومن هادي، وغنحطوها في الفران تقريبا واحد ثلث ساعة كاع الا كثرات. شوفوا هنا تحمرات مزيان من التحت من الفوق وما كتلصقش. داكشي اش قلت لكم، ضروري دهنوا الطاوه من الاول بالزيت، ما كتلصقش نهائيا، تتجي هشيشه هشيشه وفنه، كتجي غزاله، ما كتحتاجش لا دليك لا كثرة الروينه لا كثرة الطحين والتقراص وهذه القصريه. اصلا احنا تقريبا اغلبية الناس اللي برا ما تيكونوش عندهم قصريه. انا صراحة ما عنديش قصريه كبيرة اللي تقرصي فيها وتدلكي فيها، داكشي كندير نستعملوه هذا. هنايا ما شتي ما جات رقيقه لا غليظة، كنديروها درتها قياس، ما غليظاش ما رقيقاش، ولكن هشيشه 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 فنه. شحال ما وصفت لكم هاد الخبزة شحال زوينة وسهلة، ما غاديش تعرفوا. انا غنقولها خبزه ديال المعاكيز، هذه هي تيقولوا لها خبزه ديال المعاكيز، ما كتاخذ لا وقت لا مجهود. انا قطعتها سخونة ولكن جات مقرمله زوينة. عرفتي الخبز فاش تيكون سخون تيكون فيه واحد الريحة تتشمي ريحه الطفولة. والثانية حتى هي تحمرات، طابو بجوجهم في الفران دقه واحدة. شتي تحمرات من التحت، تحمر من التحت مزوينة، تحمر مزيان. من الاحسن فاش تقطعيها غطيها باش ما تقصحش لك. دابا البرد دغيا الخبز تيقصح. تشوفوا جات هشيشه مقرمله، خسارة ما كاين الصوت، كنت سمعتوا الصوت مقرمله بحال الكومير. هذاك الماء اللي كديري لها من الفوق هي اللي كتخليك مقرمله. ودابا نديرو الطويجين. انا كنفضل الماكلة المغربية نحطها في الطاجين، واخا ندير مريقه في جميلة، واخا ندير العدس، واخا ندير اللي درت، واخا الحم الراس، اي حاجة درتها كيعجبني ناكلها في الطاجين. ما عرفتش علاش يعجبني نحط الطاجين احسن من التوصيل. ما كتشوفوا هنايا هي طابت مزيان، ضروري تزيدوا لها شوية د الكمون في الاخر تعطيها واحد الطعم زوين. كنخليها انا شوية خاطره على وديت الوليدات تيبغيو ياكلوا هذيك la sauce كتر. داك الطريف ديال الشحمه داب، كنحاول انني نجمعو في النص ولكن داب. ايوا هذه هي غديوتنا الزوينة. الصراحة كنحماق انا على اللوبيا، وما كاينش اللي ما كيعجبوش اللوبيا. خبيزات سخانين فنين في هذا البرد مع شوية د الهريسه، ضروري الهريسه مع اللوبيا. هاد الهريسه انا شارياها من هنايا ماشي ديال المغرب، هانتوما تشوفوا هاينز. صراحة هاينز هي احسن نوع، واخا جارية هي ولكن هي تقريبا احسن نوع هنايا. كاينين انواع بزاف ولكن اغلبية تيكون هذاك البزر او هذاك سميتو ديال داك البيض ديال الفلفله تيكون كتار. هاينز ما فيهاش كتيرة وحاره قاضيه الغرض، يا كنشريها يا كنديرها في الدار. ايوا هذه هي غديوتنا، تنتمنى تعجبكم. ما كاينش اللي ما كيعجبوش اللوبيا، خصوصا في البرد تجي زوينة. ايوا تنتمنى يعجبكم، ونتمنى يعجبكم الفيديو واخا طولت عليكم شوية. ايوا جربوها غادي تعجبكم بزاف. شكرا، مع السلامة.